Salam alaikum. Inch'Allah, on a une révision du cours des ondes mécaniques. Les ondes mécaniques, normalement, font trois parties. On a les ondes en général. Après, on a les ondes. Après, on a les ondes. Les ondes font trois parties. Après, on fait trois parties. Le cours fait trois parties. Fait ondes mécaniques progressives, fait les ondes mécaniques progressives. Fait la partie de ondes mécaniques progressives périodiques. Après, périodique. Quel est le troisième cours où on dit ondes. Après, le troisième cours, on fait les ondes lumineuses. Après, il en fait trois. مزيان اذا هذا الكود قلنا فيه 3 اولا غنبدا بلا بارتي الاولى اللي هي هذه كتسمى لي زوند ميكانيك لا بارتي دو لي زوند بيريوديك لي زوند ديال لومينوس تابقى لي زوند ميكانيك غنشوفو كيلكو ريلاسيون نورمالمون ديال لا سيلوريتي ديال هاد لي زوند ميكانيك تابقى ميم سي غنشوفو كيلكو عاوتاني فهاد لي زوند بيريوديك غنشوفو كيلكو عاوتاني كيلكو ريلاسيون ميم سي غنشوفو عاوتاني des applications يعني واحد لي تيب ديال لي زوند دياش بيريوديك تبقى بحال لي زوند سونور وكذلك غنشوفوا لي زوند لومينوز اللي غنشوفوا دو فينومين فيها واحد لا فينومين دو ديفراكسيون و لا فينومين دو ريفراكسيون اللي كيتسمى ظاهره انكسار وظاهره الحيود وظاهره الانكسار après غنشوفوا دو فينومين il s'appelle le phénomène de réfraction ou le phénomène de diffraction اولا غنبدا بديفراكسيون après سير معايا دابا هنا غنهضر على لي زوند ميكانيك نهضر على زوند ميكانيك onde mécanique progressive après une onde mécanique progressive onde mécanique progressive شنو هي onde mécanique progressive شوفها est un phénomène de propagation. Il y a un phénomène de propagation. Après de propagation. La propagation, la propagation. Il y a quatre sortes de propagation d'une perturbation. Perturbation. Après, شنو هي؟ مثلا حنا عندنا واحد يعني واحد لو ميليو ماتيريال. après عندنا واحد لو ميليو كي داير ماتيريال الاستيك. كتهاد كديفورماس كتبقى له واحد ديفورماسيون. après هاد الديفورماسيون هي بروباغاسيون كتشوفوا واحد après ولا دير واحد ديفورماسيون يعني على الطول ديال الميم ديال هاد لو ميليو هذا. alors هنا كنسميها onde mécanique. شنو هي onde mécanique progressive est un phénomène de propagation d'une perturbation dans un milieu qui est dans un milieu matériel élastique dans un milieu matériel élastique après avec شنو اللي كيكون هنا avec transport ou le déplacement avec transport d'énergie avec transport d'énergie sans transport de matière. après شنو هي لي زوند ميكانيك بروغريسيف نعرفو شوفوا معايا عفاكم لي ديفينيسيون راهم مهمين بزاف صافي لي ديفينيسيون راهم مهمين بزاف قلنا شنو هي onde mécanique progressive est un phénomène de propagation des perturbations après dans un milieu qui veut se comme matériel élastique après dans un milieu qui est matériel élastique avec transport اللي كترونسبورط هنايا وشكون هو l'énergie sans transport de la matière ما كدوزناش لا ماتير صافي
اذا هضرنا على اوند ميكانيك بروغريسيف. وفيها دو تيب ديال عندنا جوج ديال لي تيب غنشوف ديال لي زوند ميكانيك بروغريسيف. كاينه اوند ميكانيك بروغريسيف كي دايره، كاينه اوند اولا غنبدا لو تيب الاولى ديالها اوند ميكانيك ترانسفيرسال، وكاين اوند ميكانيك لونجيتيدينال ترانسفيرسال، وكاين اوند ميكانيك لونجيتيدينال. شنو الفرق ما بين ترانسفيرسال و لونجيتيدينال؟ مثلا ترانسفيرسال عندي واحد عندي واحد لا بيرتورباسيون ولا واحد ديفورماسيون سيغ واحد لا فورم. مثلا عندي واحد لا كورب بحال هكا، وعندي واحد لا بيرتورباسيون كوم سا، وكنمشي لهنا عندي اس مثلا صافي. واخا كتشوفوا عندنا هنايا اون بيرتورباسيون صافي، عندنا اون بيرتورباسيون. واخا لو سونس ديال البيرتورباسيون هنايا هكا، هذا هو لا ديريكسيون ديال لا بيرتورباسيون كي دايره فيرتيكال، بقى كنسمى كيكون عندنا فيرتيكال. هذا هو هذا هو لا ديريكسيون ديال لا بيرتورباسيون، لان لا بيرتورباسيون نورمالمون هكا هو الحبل، غادي لا بيرتورباسيون هنايا فيرتيكال. لا بروباغاسيون فين غادي يعني لا ديريكسيون ديالها غادي فهاد لا ديريكسيون هادي، باقي لا ديريكسيون يعني لا بروباغاسيون غادي فهاد يعني كي دايره اوريزونتال. كنشوف انا بان عندنا لا ديريكسيون دو بيرتورباسيون يعني كي دايره مع الاخر مع ديال لا بروباغاسيون، لا ديريكسيون دو بروباغاسيون اني بيربونديكولار. فاش كتكون عندي لا ديريكسيون هنايا، فاش كتكون عندي لا ديريكسيون de perturbation et perpendiculaire à la direction de propagation. La direction de perturbation est perpendiculaire à la direction de propagation. Alors il s'appelle en transversal. Je vais en transversal. Ça fait je en transversal. كنسميها اون دي اش ترانسفيرسال. مزيان صافي. اذا هذه كتسمى اون ترانسفيرسال. غنشوفو اون ميكانيك لونجيتيدينال. قلنا عندنا دو تيب ديال لي زوند ميكانيك، كاين عندنا اون ميكانيك لونجيتيدينال صافي، عندنا اون ميكانيك لونجيتيدينال. Après, non, je te dis non. إذا نشوف مثلا واحد ليكزومبل، عندنا واحد عندنا واحد ان غوسور ديالها هكا. عندنا واحد لو غوسور كيما كتشوفو، هاد لو غوسور هذا نورمالمون مثلا إما كان
كنديلاتيه متفقين ولا كنكمبريسيه متفقين اما كتكون واحد الديلاتاسيون ولا كتكون واحد لا كومبريسيون نورمالمون الا درت واحد لا كومبريسيون ندير واحد لا غوسور متفقين يعني لا ديريكسيون ديال من هذا كنشوف لا كومبريسيون ديال واحد لا غوسور لا ديريكسيون دو لا بيرتورباسيون فين غتكون متفقين لا ديريكسيون دو لا بيرتورباسيون فين غتكون كي دايره يعني اوريزونتال متفقين وحتى هاد القصو كيكون يعني لو موفمون ديالو اوريزونتال الوغ هنايا شوفوا معايا الله يسهل عليكم حنا قبضنا واحد لا غوسور يعني دير يعني شنو درت هنا واحد لا كومبريسيون يعني درت يعني ولا السونس ديال من ولا لا ديريكسيون ديال لا بيرتورباسيون اي اوريزونتال فاش كنلقى بان ياش حتى لو موفمون ديالو راه اوريزونتال الوغ لا بروباغاسيون ديال هاد لي زوند هادو كي دايره اوريزونتال متفقين اذا هنايا كنشوف حنا سمعوا معايا اذا هنايا مثلا هنا هي لا ديريكسيون ديال لا بيرتورباسيون ميم سي لا ديريكسيون ديال لا بروباغاسيون متفقين كنلقى نفس هذه لا ديريكسيون دو بيرتورباسيون ديال لا ديريكسيون دو لا بروباغاسيون متفقين اذا كنلقاو بان لا ديريكسيون دو لا بيرتورباسيون اون باراليل مع لا ديريكسيون ديال من la direction de perturbation et en parallèle à la direction de la propagation. Donc هنا فاش كنقول عندنا onde mécanique ياش longitudinale كتكون عندي la direction ديال la propagation la direction de perturbation et qui داير et en parallèle à la direction de la propagation. متفقين الى direction de propagation. Donc هنا عندنا جوج ديال لي زوند انا عاود شنو هي onde mécanique progressive. Onde mécanique progressive, il y a un phénomène de propagation d'une perturbation dans un milieu matériel, ça freine élastique, avec transport d'énergie sans transport de matière. On a juste des types de ondes mécaniques, soit transversales, soit longitudinales. Transversale parce que la direction de la perturbation est perpendiculaire à la direction de la propagation. Ou longitudinal parce qu'elle a la direction de perturbation et parallèle à la direction de la propagation. Ça veut dire qu'on a juge les types de ondes transversales. On chauffe la célérité, la célérité, ça fait la célérité. La célérité de propagation des ondes mécaniques. La célérité de propagation d'ondes mécaniques. Ça s'appelle le مقصود de la célérité هي الفيتاس. المقصود de la célérité هي الفيتاس. متفقين؟ كنهضر على la célérité كنقصد بها هي la vitesse. Alors, la relation de la célérité اللي كنعرفو هنايا معروفة V كيساوي لنا هي la distance parcourue sur le temps découlé. متفقين؟ إذا هذه هي la relation ديالهم. متفقين؟ خصكم تبدو بكم بحاجة وحدة. خصكم تبدو حاجة وحدة، اسمعوا معايا. حنا عندنا V تيكال قلنا هي دي سيغ دلتا دو تي. في باش غتكون عندنا شرفة غتكون عندنا بالمتر باغ سكوند هادي هي لا فيتاس هادي كتسمى لا سيليتي وهادي كتسمى لا ديستونس باركوري وهادي دلتا دو تي هادي دلتا دو تي بالسكوند عفوا ماشي الاخر سير معايا هادي بالمتر متفقين سير معايا الله يسهل عليكم وغتفهموني مزيان شتي الا عرفتي تخدم هاد لا غولاسيون هاد لي زوند راهم في يديك الا عرفتي تخدم غير عرفتي تفكر بهاد لا غولاسيون كتبان لك لا علاقة هاد لا غولاسيون كتبان لك عاديه عرفتوها في الميكانيك كتعرفوها في لي زوند بزاف شتي في لي زوند الا عرفتي تخدم هاد لا غولاسيون هادي ما عندكش المشكل متفقين ما عندكش المشكل مزيان متفقين ما عندكش المشكل
اذا لا كنتي شاد هاد لا غولاسيون قاده راه ما عندكش المشكل. اذا الوغ هضرنا على في شنو هي في هي لا فيتاس ولا كنسميها لا سيليريتي. نمسح هنايا. عندنا في شنو كتسمى في لا سيليريتي. او يمكن نسميها لا فيتاس. متفقين؟ اون متر باغ سكوند. زيد واحد جوج دي ديستانسياج ديستانس باركورو. متفقين؟ ديستانس باركورو ياش اون متر. دلتا دو تي هو لو طون ديكولي. لو طون ديكولي. Après, il y a en suivante. Et donc, on a يعني la relation ديالنا V est égal à H D sur H delta D. غنشوفوا بزاف ديال لي غولاسيون. مثلا انا نهضر على سيليريتي. بديت بهذه هي الاولى. متفقين؟ انا نهضر بهذه هي الاولى. غنهضر على حاجه سميتها لا سيليريتي ولا لا فيتاس. متفقين؟ لا فيتاس ديال لا فيتاس بوند sur le long d'un courte. Après sur le long d'un courte. مزيان sur le long d'un courte. واخا شوف. sur le long d'un واخا غنقبض مثلا واحد دياش. عندنا واحد لاكور دايره بحال هكا. غنقبض معاه واحد لابولي. باقي غنقبض معاه واحد لابولي فيكس. مزيان. غنقبض مثلا واحد دياش واحد الباسان بحال هكا. ونقبض مع واحد الكور اس هنايا ديال فبقينا عندنا مثلا واحد دياش. عندنا واحد لالام هنايا ونلصقها مع واحد الالكترو ايمو. متفقين ولا لا؟ الالكترو ايمو مثلا عندنا واحد لام فيبرون هنايا. نهضر نعمل على لام فيبرون. صافي عندنا واحد لام فيبرون هنايا. عندنا واحد دياش بولي لاخر. عندنا هنا غندير واحد شويه ندير واحد الكوطون هوميد. صافي ندير هنا واحد الكوطون. صافي ندير الكوطون هنايا. مزيان. ندير واحد القطن واحد شويه القطن هنايا كيما قلنا. انا كتبان كبيره باش هنايا. صافي عندنا واحد لو سوليد. عندنا واحد لو كور سي مثلا غندير له هنايا. هنا كاينه هنا واحد لو كور اس. صافي عندنا واحد الالكترون. نورمالمون هاد يعني هاد الكور هذا كيكون عنده واحد الطونسيون. متفقين؟ كيكون عنده واحد الطونسيون تي. دونك هاد لاكورد هادي يعني فاش كنهضر على لاكورد هادي عندها واحد لو طونسيون. صافي مفهوم مزيان. يعني كل واحد عنده هاد بالنسبه هذا كيتسمى عندنا واحد لاصق مع واحد الالكترو ايمو يعني بور فيغ ياش الفيبري ديال واحد لام فيبرون. يعني هاد اللام هادي باش يفيبريها لنا. متفقين ولا لا؟ هاد اللام هادي هي اللي كتعطينا شكون هي كتعطينا بوين اس واحد هذيك يعني هي الديبار ديال هاد لوند ميكانيك. متفقين ولا لا؟ لاكورد ديال اللي كنخدموا بها هو الميليو ماتيريال ديالنا. متفقين؟ لاكورد هو هاد هي لاكورد ديالها كتشوفوا هاد الخيط هذا. متفقين؟ ولو كوطون اوميد اللي كتشوفوا هاد الكوطون هذا وهاد لو هذا هي كي ابسوربي لينيرجي. متفقين؟ باش ما كي ايفيتي لا ريفليكسيون ديال من ديال كي ريفلي هاد الماء هذا وهاد الكوطون غير باش كايفيتي لا ريفليكسيون ديال لون. اذا كي ابسوربي هذيك لينيرجي. متفقين ولا لا؟ صافي هذا هو الدور ديال كل حاجه. نورمالمون عندنا تي واحد طونسيون. دونك لا غولاسيون اللي كنعرفوا لا سيليريتي ديال هاد لا سيليريتي ولا لا فيتاس دون سور لو لونغ دون كورد كيكون عندنا في كيساوي لنا لا راسين ديال تي على من على في شحال كتساوي لنا
هي لا راسين ديال من ديال تي هذا متفقين. اذا هنايا كنقول واحد الحاجه في شكون هي في هي لا قلنا لا فيتاس وغنشوفوا شنو هي تي وغنشوفوا شنو هي في. اذا هذه دوزيام غولاسيون غنشوفوا ان شاء الله. في قلنا كتساوي لنا لا راسين دو كوا لا راسين دو تي سور صافي. اذا وغنكمل ان شاء الله. صافي مسحنا هذا صافي فهم هاد القضيه وغنمسح. اذا قلنا في شحال كتساوي لنا في هي لا سيريتي ما هضرناش عليها لان ديجا هضرنا عليها صافي ولا لا. انا عارف اش كتسمى تي كيتسمى اش كيتسمى لو طونسيون ديال دو فيل لو طونسيون دو كور صافي ولا كيتسمى لو طونسيون دو فيل صافي باش اون نيوتن. وكنعرفو نيوتن شحال هو نيوتن كنا ديجا قلنا نيوتن شحال هو الكيلوغرام فوا المتر فوا السكوند موان دو. هادي واحد عقل عليها هذا كيتسمى طونسيون دو فيل. زيد كاينه مي كتسمى لا ماس لينيير كتسميهاش لا ماس لينيير ياش اون كيلوغرام صافي. لا ماس لينيير ياش اون كيلوغرام بار ياش بار متر مزيان. ايمو كتسمى مثلا قلنا كتسمى لا ماس لينيير دو لا كورت متفقين. اذا هنا كتسمى متفقين لا ماس لينيير ديال لا كورت. هاد لا ماس لينيير هادي كتسمى شحال هي مي كتساوي لنا هي لا ماس ديال من ديال ال. شنو هي ام وشنو هي ال؟ الوغ ام فاش قلت كان الكيلوغرام بار متر بالمعنى كنقصد انا ام شكون هي ام؟ هي لا ماس ديال من ديال لا كورت لا ماس دو لا كورت متفقين ياش بالكيلوغرام. علاش حنا بالكيلوغرام هنايا باش تعرفوا عندنا هنا نيوتن بالكيلوغرام واش متفقين. وهنايا غنشوفوا واحد الحاجه سميتها ال شنو هي ال هي لا لونغور ديال لا كورت هي لا لونغور دو لا كورت باش بالمتر متفقين. هي لا لونغور ديال دو لا كورت باش بالمتر. اذا كتساوي لنا هاد لا غولاسيون هادي نورمالمون عندنا في كيساوي لنا هي لا راسين دو تي سور بي. اذا هادي باش بالمتر بار سكوند هادي باش بالنيوتن سمحولي وهادي بالكيلوغرام بار نيوتن بار كيلوغرام بار متر. حنا غنشوفو فيريفيكاسيون QH V est égal à la racine de T sur mu est homogène. Après, il est homogène. Donc, nous allons dire équation en dimension. كتعرفوا l'équation en dimension. Après, nous allons dire équation en dimension. كتقولنا ليكواسيون اون ديمونسيون حنا عندنا واحد الحاجه اسمها راسين دو في. عندنا يعني غنشوف هنايا سمعوا معايا عندنا في كتساوي لنا راسين دو تي سور في. الوغ ياش لاناليز ديمونسيونيل ديال من ديال في كيساوي لنا هو لاناليز ديمونسيونيل ديال تي سور ياش مو على بويسونس 1 سور 2. علاش؟ لان الراسين يمكن نقولوا هي 1 سور 2. الا كان عندي تي سور مو يعني بوزيتيف ستريكتومون بوزيتيف اذا ما عنديش المشكل كندير 1 سور 2 صافي. Donc on dit 1 sur 2. Ça fait vraiment ça. Donc on a maintenant on va dire un petit rappel. On va dire un petit rappel. عندنا تي شحال كيساوي لنا لي ديمونسيون ديال تي اللي هو كيساوي لنا لي ديمونسيون ديال تي اللي هو لي ديمونسيون ديال اللي كيعطينا باش كيساوي لنا بنيوتن. ونيوتن نصرفها اللي هو الكيلوغرام فوا المتر فوا السكوند موان دو. اللي كنا كنعرفو بان الكيلوغرام كنسميه ام كبيره والمتر كنسميه ال كبيره متفقين. هادي كنسميه غران ال المتر كنسميه غران ال والسكوند كنسميه غران تي متفقين. بما ان عندي السكوند موان دو كندير السكوند موان دو. ديما نيوتن شحال كيساوي لنا نيوتن ام ال تي موان دو.
متفقين فاش كنقول لك انا لاناليز ديمونسيوني ديال مو كيساوي لنا هي الكيلوغرام بارياج بار متر. نعاودو الكيلوغرام شحال هي الكيلوغرام؟ هي ام. متفقين الكيلوغرام كنسميها ال والمتر كنسميها غروند ال. متفقين؟ اذا هنايا وغنجي غنعوض كل وحده صافي وغنعوض كل وحده. قلنا بان نيوتن كيساوي لنا الكيلوغرام فوا متر سكوند موان. وكنا فاش درنا اول حاجه درنا في الاول العام هي هضرنا على لي زاناليز ديمونسيوني. لاناليز ديمونسيوني كيخرج بزاف د الحوايج. شي باش تكون طوب في الفيزيك هو يكون عندك لاناليز ديمونسيوني في يديك. صافي هو يكون عندك لاناليز ديمونسيوني ديالك. علاش؟ فاش كيكون اول حاجه بديت بها انا وقيله الفيزيك هو بديت بلاناليز ديمونسيوني. لان علاش نشرحها؟ لان عندي هو الفيزيك. انا مثلا تلميذ اللي عطيته اي غولاسيون يقول لي علاش ما عارف يقول لك لا ما غايقولكش لا. ولكن فوقاش يقدر يقول لك لا استاذ هادي راه غلطه. نقدر نبدل لك انا نقول لك انا غاسين دو مو سور تي. الا ما سمعتيش مع البروف واحد اخر راه هي لا غاسين تي سور مو ما تقول لا راه كنغلط. لا باش كتعرفها باش كتكون شاد الفيزيك ديالك هو باناليز ديمونسيونيل. اي حاجه كتبقى متبعها باش باناليز ديمونسيونيل. عطيتك واحد غولاسيون اجي قلت لك انا مثلا جيت قلت لك فين كتساوي لا غاسين مي سور تي غتكذبني تقول لي تقول لك خاصك احسن مني باش نقول لك انا باش تقول لي راك خالط ولا صح. اناليز ديمونسيونيل متفقين؟ تقول لك في لا كيساوي لنا صافي ثم اي واحد نقول له في غاسين كتساوي لنا غاسين تو سير مي راه صحيح. علاش؟ هذاك المتر بار سكوند تاع نيوتن ما اش كدير؟ نيوتن هي كيلوغرام في المتر سكوند موان دو لا طن هذا كتشوف كتخرج لا خرجت المتر بار سكوند راه صحيحه ما خرجت شي. علاش انا قلت لك ياش علاش قلت لك فيريفي كياش في ايتيغال اي اوموجين شوف واش صحيحه بعدا ولا خطا صافي. اذا حنا كنهضروا هذا هو اناليز ديمونسيونيل. يعني اي حاجه اي ايكواسيون عطاك شي بروف راه يمكن لك تقول له راك استاذ راك غلط ولا تقول له راك صحيح صافي. راه ريزونابل ولا ني با ريزونابل صافي. هادشي اللي كنفهم باش لاناليز ديمونسيونيل. انا سير معايا. دونك هنايا نمسح هادشي هذا ونكمل. اذا حنا عندنا نكمل هنايا لي ديمونسيون ديال في شحال كيساوي لي ديمونسيون ديال في. عندنا تي شحال كتساوي ام ال تي موان. هاهي نكتبها ام لا كيلوغرام فوا المتر فوا اش سكوند موان دو. ها هي متفقين؟ هذه كلشي 1 سور ياش على بيسونس 1 سور 2. سير معايا زيد عاوتاني مي باش ام ال سور ام كنا نسميها ياش ام ال موان زعما متفقين؟ لان الا طلعنا الفوق نقدر ندوها ياش ال موان. اذا غنمكن لي نكتبها ياش ام ال موان مزيان. كتمشي لنا ام مع ام كيساوي لنا هي لا راسين ديال من ال موان طلع لنا الفوق شحال تولي لنا هي ال او كاري فوا تي موان 2 فوا تي موان 2 متفقين على بيسونس 1 سور 2. اذا فاش كندخل لا بيسونس 1 سور 2 شحال تعطينا هي ال وتعطينا هنا تي موان 2 لان هاد الاو كاري غيمشي لنا مع 2 موان 2 غيمشي لنا مع شحال تعطينا هي بالمتر. اذا لاناليز ديمونسيون ديال في شحال غتساوي لنا هي المتر بارياج سكوند. اذا هنايا صحيح متفقين. اذا هنايا صحيحه مزيان. اذا هادي راه اوموجين. الوغ يمكننا نقولوا الوغ V est égal à racine de t sur mu est homogène. متفقين هي homogène صافي متفقين هي homogène. اذا هضرنا على لا غولاسيون لا دوزيام غولاسيون. دابا غنشوف لا فيتاس d'onde propagation comme propagation d'onde
sur le sel. هذا غير تساوي صافي sur le sel. après sur le sel اللي كنعرفوه هو المحيط. صافي مثلا عندنا واحد البروباغاسيون ديال واحد لوند يعني واحد لوسان بحال هكا مزيان. عندنا يعني هاد لوسان كيكون عنده واحد العمق ديالو اللي هو اش. فوقاش كتكون عندنا الا كانت عندنا لاندا كبر بزاف مناش كتكون عندنا كبر من اش. متفقين؟ كنخدم هاد لا ريلاسيون. كيكون مثلا لوسان عنده واحد اش عنده العمق ديالو واحد اش ديالو. العمق ديال لوسان هو هذا مزيان. واخا الوغ كيكون واحد لا ريلاسيون كتعطاك نورمالمون كيعطيوها هما كتساوي لنا في كتساوي لنا هي لا راسين دو ميج دو جي فوا اش. في هادي ديمونطرينا عليها ملي جابوها مياش من لا تيورم دينيرجي سينيتيك. صافي هاد لا ريلاسيون غالبا كتكون جات من لا تيورم دينيرجي سينيتيك. ميم سي هادي راه عطيتها لكم ولكن باش تعرفوها. اذا فاش كتسمو نمسح انا هادشي هذا. إذا في شحال كيساوي لنا في هي لا سيليغيتي. الوغ في شكون هي لا سيليغيتي ولا لا فيتاس المهم كيما بغيتو تسميوها. لا فيتاس ياش اون متر باغ سكوند. ابخي هنايا جي كتسماش لانتونسيتي دو شامب بيزونتور. لانتونسيتي دو شامب بيزونتور G est égal à DH, imma دي نيوتن باغ اش كيلوغرام ولا 10 متر باغ سكوند او كاري. حدا في جوج. صافي اما هي 10 نيوتن باغ كيلوغرام ولا 10 متر باغ سكوند او كاري. صافي هادي جوج. بقات لنا اش كتسمى هي لا هوتور ديال لوسان. ابخي لا هوتور دو سان اون متر كيما كتعرفوا. صافي إذا ميم سي غنشوفو واش هاد في إيت إيكال عاوتاني فيريفيكاسيون كو ياش في إيت إيكال لا راسين دو جي اش إي هوموجين. صافي هوموجين. إذا لاناليز ديال ليكواسيون دي ديمونسيون هنايا ديال في كتساوي لنا هي ديال جي فوا اش فوا اش على بويسونس 1 سور 2. إذا لاناليز ديمونسيون ديال جي فوا اش على بويسونس سور 2 غنجي لهنايا لاناليز ديمونسيون ديال جي كتساوي لنا قلنا اما غنخدم بهادي اما نخدم بهادي باش ما بغيتو. اذا هي نيوتن باغ كيلوغرام ونيوتن قلنا هي الكيلوغرام فوا المتر فوا اش فوا السكوند موان 2 سور ياش الكيلوغرام. تمشي لنا هادي مع هادي كتبقى لنا هي المتر فوا السكوند موان. والمتر شنو كنسميه غران ال. والسكوند كنسميه تي كبير لان لو طون كنسميه موان 2 لا لان عنده هنا موان 2. سير معايا غنمشي دابا هنايا لا هنا ديال اش سهله ما عنديش فيها المشكل. اذا هنايا باش هي بالمتر اللي كنسميها غران ال وغنجي نحطها هنايا. الوغ اذا هنايا في شحال كيساوي لنا في هي لا راسين ديال هي جي. شحال هي جي هي ال كبيره فوا اش. شحال هي ال فوا تي موان 2 على بويسونس 1 سور 2. اذا ال فوا ال هي ال او كاري فوا اش فوا تي موان 2 على بويسونس 1 سور 2. إذا ال أو كاري على بويسونس 1 سور 2 هي ال فوا اش فوا تي موان 1. متفقين؟ إذا باش كتعطينا إذا هنايا لا ديمونسيون ديال في اللي هي بالمتر باغ سكوند. ألوغ كنقول بأن هاد لا غولاسيون كي دايرة إي هوموجين. متفقين؟ ألوغ يمكن نقولو هاد لا غولاسيون كي دايرة إي هوموجين. صافي مفهوم؟ إذا نتكلم نهضر على هاد لا غولاسيون هادي إي هوموجين. دابا واش غادي نشوفو واحد لو روتار تومبوريل. صافي هضرنا دابا شحال من غولاسيون ديال لا سيليغيتي. شفنا 3 غولاسيون. دابا غنهضر على من على لو روتار تومبوريل. إي سابيل لو روتار تومبوريل. لو روتار تومبوريل طون شنو كيعطينا لو روتار تومبوريل طون. واخا شنو هو لو روتار تومبوريل؟ نورمالمون مثلا هنا عندنا جوج ديال يعني سمحوا لي
مثلا غنهضر مثلا عندنا واحد اس داير بحال هكا، اسمحوا لي. عندنا اس متفقين. مثلا هاد اس هادي، هاد اس هادي يعني كنهضر مثلا هنا في هي ديال لا سورس ديالنا، اس هي لا سورس متفقين. هادي كدير واحد الموفمون في لاصطون تي تيكال، وهادي كدير واحد الموفمون ياش في لاصطون شكون هي لاصطون ديال دي متفقين. هادي كدير لاصطون ديال تي تيكال زيرو، والاخر كدير لاصطون ديال تي صافي. نسيرو معاك. دونك هنا كاين واحد لو غوطار نورمالمون هاد ام هادي كتريبيتي، كدير واحد لا ريبيتيسيون دو لو ميم موفمون ديال من ديال اس متفقين. هاد ام كتريبيتي لو موفمون ديال من ديال اس. الوغ دونك هادي باش تريبيتي واحد لو موفمون ديال اس بواحد يعني دابخي واحد لو غوطار، هاد لو غوطار اللي سابي دياش دلتا دو تي طول اللي هو دلتا دو تي اللي كيسمى ما تي واحد موان تي زيرو متفقين. دونك هاد ام هادي كدير لا ريبيتيسيون ديال هاد الموفمون ديال هاد لو بوين اس d'après une retard il s'appelle d'après un retard il s'appelle le retard temporel tau. مزيان فاش كنقول لو retard temporel tau شنو هو لا ديفينيسيون ديالو؟ هو لو طون نيسيسير، هو لو طون ياش نيسيسير de répéter le même mouvement de la source S. متفقين le même mouvement de la source. إذا هنا هو le temps nécessaire de répéter le même mouvement de la source S. متفقين ولا لا؟ مزيان. إذا هنايا هذاك هو لو غوطار يعني كيتسمى لو طون نيسيسير باش نعاود نفس الموفمون. فهم ديال من ديال لا سورس اس متفقين واش ترفع. إذا هنا كيتسمى لو طون نيسيسير دو ريبيتي لو ميم موفمون دو لا سورس اس، وهذا هو اللي كنعرف. سيروا معايا. دابا حنا قلنا بان لا سيليريتي، حنا عندنا لا سيليريتي نورمالمون لا ديستونس ما بين هنا وهنا اش كتسمى لا ديستونس ما بين هنا وهنا كتسمى هي اس ام دي، كتسمى هي اس ام متفقين. اذا هنايا كنهضر على واحد لا غولاسيون، حنا قلنا واحد الحاجه عرفناها قبل، هي في كتساوي لنا هي دي لا دلتا دو تي. الا كانت دي هي في هذه الحاله هي اس ام، هي la distance entre la source et le point qui répétait le même mouvement de la source متفقين ولا لا؟ اي دلتا دو تي كتساوي لنا كانت عندنا لا ديستونس ما بين اس و ام كتعاودنا نفس الموفمون ديال اس. الوغ دلتا دو تي هي طو هنايا هو لو غوطار طومبوريل. دونك هنا في كنلقاو واحد لا غولاسيون اي سابيل هي اس ام سور تو متفقين. في شحال كيساوي لنا هي اس ام سور تو متفقين. هادي اش كتساوي لنا هي اس ام سور تو. اذا في هنايا باش بالمتر باغ سكوند، هادي بالمتر وهادي بالسكوند متفقين. اذا هنايا كنلقى هاد لا غولاسيون هادي اس ام سور تو. اذا بالنسبه حنا هضرنا على لي زوند ميكانيك صافي متفقين. كنهضر على دابا على لي زوند ميكانيك. دابا غندخل لا بارتي 2 اللي هي لي زوند ميكانيك بروغريسيف متفقين. بروغريسيف بيريوديك. مزيان هضرنا على لي زوند ميكانيك فهمناهم يعني الحمد لله. دابا غنهضر على لي زوند ميكانيك يعني بيريوديك. يلا onde mécanique périodique.
فاش كنهضر على اوند ميكانيك شنو هي اوند ميكانيك؟ لا ديفينيسيون ديال اوند ميكانيك هي شنو هي؟ est un phénomène بحال اللي هضرت على قبيله اوند ميكانيك est un phénomène ديال من de propagation d'imperturbation après d'imperturbation dans un milieu qui est matériel élastique avec transport d'énergie sans transport de matière مزيان. هذه هي كنهضر على لوند ميكانيك لوند ميكانيك بروغريسيف. فاش زدت عليها بيريودي صافي ولا لا كنكملها افيك ان بيريود صافي ولا لا كنهضر على من يعني زدنا واحد الحاجه كنعطيو واحد الانرجي بيريوديك. دونك هنا ما كاينش عندنا واحد لابسوربسيون ديال الانرجي صافي ما عندناش واحد لابسوربسيون دونك كنعطينا واحد الكونسيرفاسيون دينيرجي يعني كيكون عندي واحد لا سورس اي كونسيرف صافي شنو كيكون عندنا لا سورس كيدير اي كونسيرف مزيان. دونك هنا كيكون عندنا لا سورس كيدير اي كونسيرف يعني كيعطينا الانرجي اشاك فوا. اذا هنايا كتسمى بيريوديكمون غتكملها بيريوديكمون. هذا هو اللي زاد يعني كنقولوا بان لا سورس اي كونسيرف مزيان اي كونسيرف يعني ما كاين الانرجي ديالو كيعطيها لها شاك فوا كل ساعه كيعطينا داك الانرجي متفقين. اذا كيعطيني واحد لوند ميكانيك كي سابيل اوند ميكانيك بيريوديك متفقين. اوند ميكانيك بيريوديك هذه اللي زايده. واخا اوند ميكانيك بيريوديك كنرسموها بحال هكا على هاد الشكل هكا. اوند ميكانيك بيريوديك يمكننا نشوفوها على هاد الشكل هكا. متفقين اوند ميكانيك بيريوديك يمكننا نشوفوها هذه اوند ميكانيك بيريوديك متفقين. واخا شوفها اوند ميكانيك بيريوديك كيكون عندنا دو كريت سكسيسيف يعني بلوزيور كريت سكسيسيف متفقين ولا لا كيكون عندنا دو كريت سكسيسيف يعني بزاف ديال لي كريت اشاك فوا كيعطينا ان كريت متفقين. هادي سابيل كريت هذا كيسابيل ان كريت. سير معايا. اذا هنايا فاش كنهضر على من كنهضر على اوند ميكانيك كي دايره بيريوديك. لي زوند ميكانيك بيريوديك نورمالمون يعني لا فونكسيون ديالهم كيتكتب هاد لا فورم هادي اس ام كونسينوس كيما شفتو فاش في الالكتريسيتي فواياج اف اس دو تي بلس اش بلس في متفقين. اذا اس ام اللي كتسمى لامبليتود اف اس لا فريكونس ديالها وفيه هو لا فاز على سطون تي ايكال زيرو مزيان. هادو كنا شفناهم فاش في الالكتريسيتي وعاد فهمتو شنو هما لي زيكواسيون يعني بيريوديك كيتكتبوا على هاد لا فورم لي سون ديال لي زيكواسيون ديفيرونسيال بلا ما نهضر عليها بزاف. دونك اس دو تي ايكال اس ام كوسينوس يعني بلا ما صافي خليها باش تعقلوا عليها وصافي بان هاد ليكواسيون ديال هاد لوند ميكانيك بيريوديك كتكتب على هاد لا فورم يعني هادي ليكواسيون اورير ديالها صافي. سيروا معايا دابا حنا غنشوفوا جوج ديال لي غروندور فيزيك جداد. غنشوفوا جوج ديال لي غروندور فيزيك جداد فاهم. غنشوفوا حنايا جوج ديال لي غروندور فيزيك كتسمى كاينه وحده كتسمى بيريود لا بيريود سباسيال. كاينه ان بيريود سابيل بيريود سباسيال وكاينه ان بيريود سابيل بيريود temporel. Après, il y a une période spatiale ou une période temporelle. Qui est un juge. Après, la période spatiale, il s'appelle la longueur d'onde. Après, période spatiale, longueur d'onde, c'est malandre.
صافي لونغور دوندي سابيل لاندر وهذا كنسميه بالبيريود هكا كنسميهاش البيريود ديال تي صافي هذا كنسميه البيريود تي كيفاش كنخرجو نورمالمون فاش كيعطينا مثلا واحد لو سبيكتر ديال لو ريبريزونطاسيون دو سبيكتر اون فونكسيون دو طون ولا اون فونكسيون دو لا ديستانس يقدر مثلا نعطيك بحال هكا يكون عطيك عطيك شو سميتو عطانا إيكغيك عطينا إيكغيك اون فونكسيون ديال من عطينا إيكغيك اون فونكسيون ديال من ديال إكس ديال لا ديستانس باش بالمتر صافي نكملو فاش كيكون عطيني مثلا نورمالمون يعني عطانا يعني الريبريزونطاسيون دو لاسبيكت اون فونكسيون دو متر يعني هنا شنو كنخرج صافي لا لاسبيكت ديال ما كيتسمى لاسبيكت ديال لوندرو هذا اون فونكسيون دو متر باش عطانا بلا ديستونس نورمالمون هنايا فاش كيكون عندنا هاد لاندا هنايا هذا كيتسمى يعني هاد الكريت هادي وهاد الكريت يعني راه الجبل ولا قاع الجبل بحال هكا من هنا لهنا يمكن لي نجبد لاندا فقط الا كان عندي لاسبيكت اون فونكسيون دو لا ديستونس صافي لاسبيكت اون فونكسيون دو لا ديستونس مزيان اذا هنايا شنو كيتسمى لاندا يسابيل دياش لا بيريود سباسيال شنو هي لا بيريود سباسيال شنو هي لا بيريود طومبوريل نهضر عليها من كيفاش كنجبدها يعني دابخي لاسبيكت اللي كيعطيك ولا دابخي لا ريبريزونطاسيون اللي كيكون عطيك متفقين ولا لا مثلا كيعطيك اون فونكسيون دو متر اذا هاد لاندا هادي كتكون تسمى هي لا ديستانس اونتر دو كريت سكسيسيف متفقين شنو هي لاندا هي لا ديستانس اونتر ياش متفقين فاش كنقولوا لاندا شنو هي لاندا هي لا ديستانس اونتر ياش دو كريت سكسيسيف متفقين هي لا ديستانس اونتر دو كريت سكسيسيف كاين يجبدها من هنا على حسب كلك جبدتها من هنا وهنايا متفقين راه ما عندكش اشكال فقط هي كتكون عندي لا ديستونس اونتر دو كريت سكسيسيف يعني بحال اللي كتضرب الدوره وترجع صافي هذيك كتسمى لا بيريود سباسيال اذا غنهضر على واحد الحاجه سميتها لا بيريود سباسيال شنو هي لا بيريود سباسيال لاندا شنو كتهضر عليها شنو هي لا بيريود سباسيال لاندا هي لا ديستونس متفقين ولا لا اونتر ياش دو كريت entre deux crêtes successives. Après, entre deux crêtes successives. Bien, on dit la période spatiale. D'abord, on entend la période temporelle. Maintenant, on l'aspecte en fonction de telle seconde. اوكي عطينا مثلا كذلك بحال هكا حنا غادي انسي دو سويت صافي اذا هنا غنشوف كذلك فاش كيعطينا باش اون فونكسيون دو طون يعني اونطرياج دو كريت سكسيسيف عاوتاني هنايا كتسمى ياش لا بيريود تي صافي شنو كتسمى هنا الشرطه كتسمى لا بيريود تي خصها تكون عليها بلا صافي هذه كتسمى لا بيريود تي
هنا إلا عطاني اون فونكسيون على رد بالك إلا كان عندك اون فونكسيون دو لا ديستونس غتجبد بها لاندر وإلا كانت عندك اون فونكسيون ديال لو طون غتجبد منها اش؟ غتجبد منها لا بيريود تي. إذا فاش كنهضر على لا بيريود تي شنو لا ديفينيسيون ديالها؟ لا بيريود دياش لا بيريود تي هي كتسمى ياش هي لو طون ياش اونتر ياش اونتر دو كريت successifs. Après le temps entre deux crêtes successives. Et là, on a quand on a la période. Ça fait la période T, on a la période temporelle. La période temporelle T. Ça fait, on a juste des définitions. Donc, on trouve la relation entre S lambda et T. On a la relation. Ça ferait là, on a la vitesse de propagation. Vitesse de propagation. Après, on a la vitesse de propagation d'onde mécanique progrès, d'onde mécanique périodique. Après, d'onde mécanique périodique. Et alors, on trouve la vitesse de propagation d'onde mécanique périodique. On a 9 V qui s'appelle 9 V. Ça fait que ça veut dire 2 sur delta de T. V qui s'appelle 2 la delta de T. Alors, parce que nous avons V qui s'appelle 2 la delta de T. Il a quand la distance D, il y a la distance entre deux crêtes successives. Alors delta de T, il y a le temps il y a de la période T, il y a le temps entre deux crêtes successives. Donc il y a un V qui s'appelle lambda sur sur T. V qui s'appelle lambda sur T. Et dans le cas de la relation, il y a V est égal à lambda sur T. إذا نقيس واحد لا غولاسيون قيس بأن في شحال كيساوي لنا هي لامدا سور ياش لا بيريود تي. إذا هادي غولاسيون جديدة. دابخي هادي كتسمى لا فيتاس دو بروباغاسيون. دابخي هاد لا غولاسيون يمكن لي غولاسيون اللي بعد ديال لي غولاسيون في لي زوند ميكانيك يمكن نخدموهم بالنسبة لي زوند ميكانيك بيريوديك ولكن هاد لا غولاسيون في بيريوديك ميمكنناش نخدمو في لي ميكانيك بروغريسيف عادية. حقاش باش تكونوا فاهمين واحد الحاجه اي اوند ميكانيك بروغريسيف راه اي اوند ميكانيك شوفوا معايا اي اوند ميكانيك بيريوديك راها بروغريسيف نعاودها اي اوند ميكانيك ياش بيريوديك راها بروغريسيف صافي مفهوم هاد القضيه ولكن ما يمكنليش نقول اي اوند ميكانيك بروغريسيف راها بيريوديك صافي الا يمكننا نقولوا اي اوند ميكانيك كي داير اي اوند ميكانيك بيريوديك راها بروغريسيف ولكن ماشي اي اوند ميكانيك بروغريسيف راها بيريوديك صافي باش نكونوا فاهمين. دونك هنا لي غولاسيون اللي كاينين مثلا يعني بارتيكولي بالنسبه لياش اوند ميكانيك بيريوديك راه ما يمكنناش نخدموا في اي غولا يعني كنا نخدموا في لي زوند ميكانيك بروغريسيف عادي ولكن باش ما نتخربقوش شويه سمحوا لي هاد لي غولاسيون ما يمكنناش نخدموهم في لي زوند ميكانيك بروغريسيف عادي après خصو ضروري يكونوا بيريوديك ولكن هذيك لي غولاسيون ديال البروغريسيف يمكن نخدموهم بالنسبه للبيريوديك صافي لي ماب في كتساوي ديال دو تي ولا راسين تي على مي ولا راسين دو جي فوا اش هذيك لي غولاسيون اللي كنا شفنا اس ام على طو هاد لي غولاسيون كامل يمكن نخدموهم في البيريوديك ولكن هاد الغولاسيون في اي تيغال لاندا سور ياش هاد في اي تيغال لاندا سور تي ما يمكنناش نخدموه في البروغريسيف عادي اللي ماشي بيريوديك صافي متفقين. دونك هنا غندوزو لحاجه سميتها لا فريكونس. هنا واحد الحاجه سميتها شرفها لا فريكونس. غندوزو دابا سميتها اخر ايطاب باش ندوزو بحال دي زابليكاسيون. لا فريكونس ياش لا فريكونس اف. فاش كنهضروا على حاجه سميتها لا فريكونس شنو هو لا فريكونس بيتا؟ La fréquence, je sais pas, le nombre d'elle. La fréquence F ou le nombre de crêtes. Ou le nombre de crêtes incidents. Après, le nombre de crêtes
ولا يمكننا نقول le nombre d'ondes تبقى le nombre de crêtes incidents. Sur l'unité de temps seconde. صافي بالمعنى شحال عندي مكريت انسيدون فاش في اون سكوند وحده. صافي هو لو نومبر دو كريت انسيدون سور لونيتي دو طون سكوند. يعني شحال عندي ماش مكريت انسيدون فاش اون سكوند. مزيان نمسح هنايا. اذا اف شحال كيساوي هنا؟ اف كيساوي هي 1 سور 1 سور تي. لا فريكونس بعض المرات تقدر تلقاو ال، بعض المرات تلقاو ني، صافي ولا لا؟ على هذا الشكل هكا تقدر تلقاو على هذا الشكل وتقدر تلقاو على هذا الشكل هكا، صافي ولا لا؟ هو كيسميوه غير بحال في صغيره. دونك هنا اف كيساوي 1 سور تي، دونك لا غولاسيون جينيرال اف كتساوي شحال هي 1 سور تي، وعقلوا عليها اف باش بالهرتز و تي بالسكوند، بالمعنى 1 سور سكوند هي الهرتز. اذا حنا كنعرفوا بان ان ياش في كيساوي شحال كيساوي في هي لاندا سور ياش لا بيريود تي. الوغ في شحال غيساوي لنا باش صافا؟ الوغ في شحال يساوي لنا هي لاندا فوا الفريكونس. اذا يمكننا نخدموا هاد لا غولاسيون هادي. دونك كياش كونكلوزيون بالنسبه لي غولاسيون اللي شفنا د لا فيتاس. كونكلوزيون خصني نكون عارف لي غولاسيون ديالي. الا كنتي عارف لي غولاسيون ديالك راك مزيان. لي كونكلوزيون فقط ما شفناش لي غولاسيون بزاف. كونكلوزيون شنو غنشوف هنايا؟ حنا عندنا اولا عطينا في بالنسبه لي بروغريسيف، شفنا في ايتيغال ميكانيك لي زوند ميكانيك بروغريسيف، شفنا ديرا دلتا دو تي هادي خدامه في لي ميكانيك بروغريسيف و بيريوديك ما نهضرش عليها صافين هادي اون جينيرال. كنا شفناياش لا راسين ديال تي سور مو حتى هي بحال هاديك صافي حتى هي مخدومه في الميكانيك و بروغريسيف. عاوتاني هادي كذلك لا راسين دو جي فوا اش حتى هي يمكن نخدموها. عاوتاني هادي هي لانداسيون تي هادي يمكن نخدموها فاش في البيريوديك وممكنناش نخدموها في البروغريسيف، ولكن هادو يمكن نخدموها في البيريوديك. كتساوي لنا هي كذلك سمحوا لي قبل واحد الحاجه سميتها اس ام سور طون متفقين. هادي يمكن نخدموها حتى هي في البروغريسيف و البيريوديك، وهادي يمكن نخدموها فاش عاوتاني غير في البيريوديك فقط، وهادي في البيريوديك فقط صافي. اذا لي غولاسيون اللي شفناهم هما ككونكلوزيون هي هادي صافي مفهوم مزيان. اذا هذا بالنسبه لي بروغريسيف. دابا غندوز بالنسبه غنشوفوا لاسبيكت كيفاش ممكن نحسبوا لاسبيكت، كيفاش نديسينيوياش يعني كيفاش نديسينيوياش واحد يعني مثلا كان واحد يعني واحد الحبل واحد لانستون ديال تي. نشوفوا يعني واحد لا كومباريزون اونتر ياش دو زوند اونتر ياش لا اونتر يعني لا فيبراسيون واحد لو موفمون ديال دو بوين صافي واحد لا فيبراسيون دو بوين. كاين بزاف اللي غنشوفوه بالنسبه للفيديو الثاني ان شاء الله. وان شاء الله غندير بحال لي زابليكاسيون في لي زون سونور باش نفهموا اكثر واكثر.